بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا إن في ذلك لذكرى لمن كان له
إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود ومن الليل فسبحه يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج. ومن الليل فسبحه والسجود يوم ينادي المنادي
يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد بسم الله الرحمن الرحيم نحن أعلم بما نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار
فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. بسم فليعبدوا رب الذي أطعمهم من جوع
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن هدى للمتقين ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين صدق الله العظيم. الفاتحة.